بلغني أيها الملك السعيد ذو الرأي الرشيد أنه كان في قديم الزمان ملك عظيم ذو خطر جسيم، وكان له 3 بنات مثل الدور السافرة والرياض الزاهرة، وولد ذكر كأنه القمر. فبينما الملك جالس على كرسي مملكته يوما من الأيام، إذ دخل عليه 3 من الحكماء، مع أحدهم طاووس من ذهب، ومع الثاني بوق من نحاس، ومع الثالث فرس من عاج وأبنوس. فقال لهم الملك: ما هذه الأشياء وما منافعها؟ قال صاحب الطاووس: إن منفعة هذا الطاووس أنه كلما مضت ساعة من ليل أو نهار يصفق بأجنحته ويزعق. وقال صاحب البوق: إنه إذا وضع هذا البوق على باب المدينة يكون كالمحافظ عليها، فإذا دخل تلك المدينة عدو يزعق عليه هذا البوق فيعرف ويمسك باليد. وقال صاحب الفرس: يا مولاي، إن منفعة هذا الفرس أنه إذا ركبها إنسان توصله إلى أي بلاد أراد. فقال الملك: لا أنعم عليكم حتى أجرب منافع هذه الصور. ثم إنه جرب الطاووس فوجده كما قال صاحبه، وجرب البوق فوجده كما قال صاحبه. فقال الملك للحكيمين: تمنيا علي. فقال: نتمنى عليك أن تزوج كل واحد منا بنتا من بناتك. ثم تقدم الحكيم الثالث صاحب الفرس وقبل الأرض بين يدي الملك وقال: يا ملك الزمان، أنعم علي كما أنعمت على أصحابي. فقال له الملك: حتى أجرب ما أتيت به. فعند ذلك تقدم ابن الملك وقال: يا والدي، أنا أركب هذا الفرس وأجربها وأختبر منفعتها. فقال الملك: يا ولدي، جربها كما تحب. فقام ابن الملك وركب الفرس وحرك رجليه فلم تتحرك من مكانها. فقال: يا حكيم، أين الذي ادعيته من سيرها؟ فعند ذلك جاء الحكيم إلى ابن الملك وأراه لولب الصعود، وهنا أدرك شهرزاد الصباح فسكتت عن الكلام المباح.